رئيس الحياة وملك الدهور، اللهم الذي تكثو له كل ركبة ما في السماوات وما على الأرض وما تحت الأرض، الذي الكل مذلول وخاضع بعنق العبودية تحت خضوع قضيب ملكه، الذي تمجد الأجناد الملائكية والطغمات السمائية والطبائع العقلية بصوت لا يسكت ناطق بألوهياته، واسررت بنا نحن أيضا الضعفاء الأرضين أن نخدمك، لا من أجل نقاوة أيدينا، لأننا لم نفعل الصلاح على الأرض، بل مريدا أن تعطينا نحن البائسين غير المستحقين من طهرك. اقبلنا إليك أيها الصالح محب البشر، إذ ندنو من مذبحك المقدس ككثرة رحمتك، واجعلنا أهلا للسلام السمائي اللائق بلاهوتك والمملوء خلاصا، لنعطيه بعضنا لبعض بمحبة كاملة، ونقبل بعضنا بعضا بقبلة مقدسة. صلوا من أجل السلام الكامل والمحبة والقبلة الطاهرة الرسولية. مرذولة رافضة لمخافتك، ولا بفكر غاش مملوء من شر الخائن، ولا باتفاق نياتنا في الخبث، بل برغبة أنفسنا وتهليل قلوبنا، إذ لنا العلامة العظيمة الكاملة التي لمحبة ابنك الوحيد، فلا تطرحنا نحن عبيدك من أجل دنسي خطايانا، لأنك أنت العارف كخالق قبلتنا أنه ليس مولود امرأة يتزكى أمامك، فاجعلنا إذا أهلا يا سيدنا بقلب طاهر ونفس مملوءة من نعمتك، أن نقف أمامك ونقدم لك هذه الصعيدة المقدسة الناطقة الروحانية غير الدموية، صفحان لزلاتنا وغفرانا لجهالات شعبك، لأنك أنت إله رؤوف متحاب.